اعتذر ان كان في يوم خطيت والعذار لو كله الى سائق الاجرة الذي اختلفت معه حول قيمة المشوى ومضى دون ان يأخذ اجرته اسف يا صديقي وامل ان يصلك اعتذاري وانت هناك في المغرب البعيد الاعتذار تقاف عالمية وهنا في الطرقات ناسف يزعاجكم كميلة هي الاعتذارات وقاسية عندما تنقأ ذات الجرح وتعيد ذات الخطأ مع السنوات ادركت ان الاعتذار لا يزقط الهجمال اجمل الاعتذارات ما كان في مرضي قوة ان تعتذرات لطفلك لزوجك لتلميذك لعاملك لشعبك ان تعتذر الناسك بشجاعة يخرج الرياضي ليعتذر لزميله او رئيس النادي ليعتذر لجمهوره لكن هناك من الكراسي ما تتعالى وتترفع عن الاعتذار يأتي المطر ويخطف معه ارواحا ضعيفة والذي وضع على كرسي المسئولية لا يملك شجاعة الاعتراف نتذكر النكبة والنكسة واعواما اخرى ويغيب الجاني وعلى الشعوب ان تتحمل الاخطاء دون سؤال اسف لك يا رب عن كل موقف وجدتني فيه اتستر عن عبادك واغفل عن عينيك التي لا يفوتها شيء واندق اسف لك والدي ترحل فجأة دون انه ودعك واضل العمر كله متأخرا عن الكمال الذي اردته لي اسف لك امي عن انتظار وقفتي خلف الباب متى اعود وفي كل مرة اتي متأخرا عن فرحتك اسف لك صغيري تقبر فجأة وانا البعيد عنك اسف لزوجي التي انتظرت كلمة جميلة فنامت مجهدة قبلها اسف للرجل الذي لوحت له معتدرا عن اغلاق الطريق عليه بسيارتي هانا اشعر بان تلويحة اليد لا تكفي اسف للخطيب الذي صدقت ما نسب اليه وادركت بعدها ان الاقوال احيانا تأتي عارية اسف لأستاذي الذي علمني الحرف الاول ثم كبروت دون ان اقول له شكرا اسف لتلميذي الذي لم اقبل عذره قبل عشرين عاما فاخرجته من القاعة وللاخر الذي قابلني بحماس ورغبة فكانت ملامحي ابرد من حضوره للشرطي الذي رفعت صوتي عليه في السجن للصديق الذي لم استطع مساعدته لقول قلت دون تمحيص لفعل عملت دون تركيز اسف لشاب كان صوتي دون طموحه دون تطلعاته اسف لتأخري في الاعتذار وان اتي معتذرا خير من ان احمل اخطائي ثقيلة في قلبي اسف عن اسف قلتها لا تحمل مثلة التوبة الندم والعزم على التصحيح وتحمل المسئولية مرة الاخرى اسف يا صديقي سائق الوجرى اعتذر ان كان في يوم خطيت والعذار لو كل ما شفتك بكيت الوفا يجري بدمي ما حييت وانت وفا من عرفته لا جفيت اشتركوا في القناة